يا شيخ، ما دلالة أن الله عز وجل شانه يحبني إذا أحببته دلالة أن الله سبحانه وتعالى يحبك. قال تعالى: يحبهم ويحبونه. لهذا قال أهل العلم دلالة أن الله يحب العبد إذا أحبه العبد، لكن ليس كل من يحب رب العباد الله يحبه. بمعنى آخر، غدا مثلا النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأعطين الراية لرجل يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله. واضح؟ يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله. يعني هذا الرجل هو علي، أني سأعطي الراية لعلي. علي رضي الله عنه يحب الله والنبي صلى الله عليه وسلم، والنبي عليه الصلاة والسلام ورب العباد يحب علي. لكن في المقابل رجل شرب الخمر فأتي به، رجل شرب الخمر فأتي به فلعنه أحد الصحابة، فقال عليه الصلاة والسلام: لا تلعن فإنه يحب الله ورسوله. شوف الدين يا أخي، يشرب خمر، اسمع، يشرب خمر، يعني شرب خمر لكنه يحب الله ورسوله. هذا يعطيك دلالة أن لا تتجرأ على العصاة، يعطيك دلالة أن لا تتجرأ على العصاة. فلربما عاص لكن في قلبه حب لله ورسوله. فهنا أهل العلم قالوا رحمهم الله: هناك فرق بين من يحبه الله ومن يحب الله. هذا شرب الخمر وأقيم عليه حد شرب الخمر لكنه يحب الله. النبي صلى الله عليه وسلم لم ينفي عنه حب الله. يعني من آخر، لا تأتي لرجل عاصي يقول أنت ما تحب الله. واضح؟ لا تأتي لرجل عاصي مثلا يشرب الدخان أو الخمر تقول هذا ما يحب الله. لو يحب الله ما يشرب، ما يسوي معصية. لا، هو يحب الله، لكن ربنا غلبت علينا شقوتنا يا أخي نفس وفتن. لهذا يجب على المسلم العاقل إذا رأى عاص أسلم ما يقوله: اللهم اهدي هداية من عندك، اللهم كما مننت علي بالهداية فاهده، إنك تهدي من تشاء إلى سواء السبيل. نعم.